500 درهم اللي هي 70,000 ريال. 3500 درهم بيان 350 اورو. صافي انا نحيدهم جوج صافي. مرحبا مرحبا مدام مرحبا. الا ما ترجعش فكرتيني هذيك هي الكورميت بوسينه. علاش من زعما الذهب الغليظه. سلام حبيبه ديما منوره تبارك الله عليك. ام ريان تحياتي ليك. ام ريان لا الغليظه. هادي لو نيميرو دو تليفون سي فو بلي. شيشي فيروز انا غنكتبو لك حبيبتي. فوالا هيا حبيبتي شدي لي انا فوالا. انا غنخليها لكم ايبانغلي 61 72 24 79. فوالا شيشي فيروز ها هو غادي يبان لك في اخر كومنتس. اي فوالا كاينه هاد السنيسله البنات كتجي مزيونه 3800 درهم. 76,000 ريال. 3800 درهم بيان 380 اورو. 380 اورو اللي هي 76,000 ريال. كتجي غزاله البنات. خليهم ليا. مرحبا حبيبتي ناديه مرحبا. فوالا 3800 درهم بيان 380 اورو اللي هي 380 اورو. 76,000 ريال. فوالا 3800 درهم بيان 380 اورو. فتوى اختي رجعي هادشي باش ميبقاش هنا. صافي خلي داكشي اللي هي 3800 درهم اللي هي 76,000 ريال. 3800 درهم بيان 390 اورو. فوالا كتجي فنيونه في اللبسه البنات. ايبر مانيفيك هاد السنيسله وثمنها جد مناسب. فوالا شوفوا باغ اكزومبل كتجي غزاله وثمنها حتى هو البنات متناول الجميع. 3000 الكورميت عطاتها لي لا الصغيره ياسين. قلت لك واش الكبيره قلتي لي وكانوا عندك جوج ديال الخريشات دماغنا ماشي. كانوا عندك جوج رقاق. هي وفين هما؟ ها وحده تما. هذه الكبيره والاخرى ما عارف فين درتيها. راه فهمتيني وهذه هي الكبيره ماشي على الكبار كاع. راه عارفه اللي كتمشي معاها. فوالا بالنسبه لي شين غنزيد نوريكم واحد اخرين. بنتي فدور هاي تبقاي تسني وتكاشي. عادي يمكن لك تصوري بالنسبه لهاد السلسله ديال ليبول يتحشك الخير وربح حبيبتي. حتى انا ميرسي بوكو. فوالا بالنسبه لهاد السنيسله ديال ليبول ها نتوما شوفوا معايا كتجي غزاله بزاف. كتبقى لكم 3100 درهم. 3100 درهم او بيان 380 اورو باردون 310 يورو. 310 اورو اللي هي 3100 درهم اللي هي 62,000 ريال. فوالا 3100 درهم اللي هي 310 اورو اللي هي 62,000 ريال. تغسلوه ديرو في الميكسات تدير تغسلو دابا انت 3100 درهم اللي هي 62,000 ريال. حمزه خويا سور كوموند ما كاين حتى حاجه دابا ديال الرسال. المراه واقفه في هذا يقول لها سيري تا 3100 درهم بيان 300 يورو اللي هي 310 اورو. 3100 درهم. 3100 درهم 62,000 ريال. دوك الخريشات كاينه هاد السنيسله دايره 2500 درهم. معنديش 2500 درهم بيان 250 اورو. 250 اورو اللي هي 2500 درهم. 50,000 ريال. 2500 درهم بيان 250 اورو. 2500 درهم اللي هي 2500 درهم بيان 250 اورو. فوالا 250 اورو. 2500 درهم. فوالا سنيسله البنات فيها هنايا هاد البارابلوي. فوالا
نادية حبيبتي استيتيسيان واش بغيتي كتقصدي 3 دي شتا ولا نادية فوفا حبيبتي بور لانستون راه سي بيان مزيان. كاينه هاد السنيسله ديال الضفيره السبوله هادي دايره 5300 درهم 106000 ريال 5300 درهم ou bien 530 euros 530 euros اللي هي 5300 درهم. فوالا 5300 درهم. سو كاينه حميتي حبيبتي حتى انا والله العظيم شحال جبت ناديه براده 1700 درهم. دافي ماشي اسمه ديال الحمام عرفتي ديال الحمام فوالا شي سخون ندى حبيبتي ما شفتش لو كومونتير ديالك ممكن تعاودي تكتبي ليا. فكتبقى لكم 5300 درهم 106000 ريال 5100 درهم 5030 5300 درهم بين 530 اورو. كاينه هاد السنيسله هذا تسمى هانتوما بدا في تقريبا دوزان ديال خلاص الصباح 2800 درهم هي 2800 درهم بين 280 اورو 280 اورو 2800 درهم 96 ألف ريال 2900 درهم بين 290 يورو 290 اورو. نجي براسلي ديك 50 ماشي كون. زينب حبيبتي كاين هذا داير 58 ألف ريال هذا اللي لابسه لكم هنا 2900 درهم 58 ألف ريال. سو كاينه حميتي حبيبتي هذا داير 70 ألف ريال 3500 درهم 3500 درهم بين 350 اورو 350 اورو اللي هي 3500 درهم. نجي فوفا حبيبتي كاين هذا تقدري ديريه دائما كيبقى ب 9400 درهم فوالا اللي هي 188 ألف ريال 188 ألف ريال. بالنسبه للفان كليف ديال 9700 درهم 194 ألف ريال فوالا يعني هادو راه ديال كل نهار. وي ناديه جو سي. وهادو كيبقاو 4400 درهم لواحد 88 ألف ريال واحد داير ب 88 ألف ريال. بالنسبه لهاد السنيسله 2800 درهم اللي هي 56 ألف ريال 2800 درهم ديال الفيسا البنات. سو كاينه حميتي حبيبتي من لا كونيكسيون فوالا. بالنسبه لهاد السنيسله كيف قلت 2800 درهم. كاينه هاد السنيسله البنات ديال الشوبار غينا فولوسي. كاينه هاد السلسله اللي لابسه لكم هنا نو هادي حتى هي شوبار. انا يلا دوزت لكم الحصيره البنات كانوا بزاف ديال السنيسات حصيره. نور الايمان حبيبتي واش بغيتي الصغير ولا الكبير كاين. بالنسبه لهاد السلسله ديال الشوبار مع هاد البوندونتيف دايره 6100 درهم 122 الف ريال 6100 درهم بيان 620 اورو باردون 610 يورو 610 اورو هي 6100 درهم 6100 درهم اللي هي اللي واقيلا انا كنت نعت لها وحده هي هنا في الدربسه 6100 درهم اللي هي 610 اورو. فوالا صرت لي ديال بشحال الله ينورك حبيبه ريناد حبيبتي بثلاثه بيهم دايرين 13200 درهم 13200 درهم او بيان 1320 اورو اللي هي 1320 اورو 164 الف ريال شحال. داكوغ حبيبتي انا نوريهم لك بجوج. ياسين لي براسلي ديال الكلوب بجوج سلام زين انيسه صافا لاباس عليك كي درتي كلشي على خير جيسبر تكوني بخير وعلى خير. بالنسبه لهاد السنيسله كيف ما كتشوفوا معايا دايره 6100 درهم اللي هي 132 الف ريال. ورينا الحلقات بليز اسماء. داكوغ حبيبتي انا غنوريهم لكم دابا. كاين هاد البراسلي ديال الكلو شوفوا معايا ما عرفتش
باش عيطتي غادي خصنا نكتبوا لهم الاسماء هذا 3000. ها نتوما شوفوا معايا هذا كيبقى لكم 3800 درهم اللي هي 3800 درهم ou bien 390 euros اللي هي 80 اورو باردون 380 اورو اللي هي 3800 درهم. فوالا 3800 درهم نور الايمان 3800 درهم 3800 درهم هي 76000 ريال. على الناس ديال الكلو كيجي غزال. فوالا غينا فولو ديال 5100 درهم ولا ديال 5500 كاينين بجوج كاينين زعما بزاف ديال لي فورمات الحساب. وكاين هذا شحال قال لي 5000 ياسين هذا شحال قلتي لي 5000 5500 درهم اللي هي 110000 ريال 5100 درهم 5500 درهم 110000 ريال. حسنا الغزولي حبيبتي لي براسلي سا كوت 13200 درهم 13200 درهم اللي هي 1320 اورو. فوالا بالنسبه لهاد لي براسلي دايرين شحال هذاك الخاتم اللي في يديك وفاء حبيبتي ديال المغياج داير 70000 ريال 3500 درهم. بالنسبه لهذا اللي الوسط 2300 درهم وبالنسبه لهادو هذا 2000 درهم 40000 ريال 2000 درهم وهذا داير بحالو 3100 درهم. فوالا فوالا ولكن إذا السلسلة مزيانة بغيتي نخفف لك السلسلة بحال تخفف لي السلسلة شحال تحلي كاع شحال ما بغيتي تصور. أنا زعما جا السلسلة فوالا يعني ديالنا فولو داكو حبيبتي قولي لي عطاك حسيره هريطه ديال 5000. شوفي دايره السلسلة المهم دابا ما غناخدش نشوف. فوالا مو بالله خويا حمزه يوصل بحال هذا ياسين كورمات ديال الحساره كي دايره هاد ديال 5000. كيسلم عليك حمزه خمراوي. سلم عليها سلامة انا غاديه الحلقه عمران نزار حبيبتي راه لي بوكل غنوريهم لكم راه ياسين اللي جبدهم ليا مشغول سي بور سا ما وريتهم لكم سينو راه غنوريكم لي بغيتو. شحال تحلي بهذه باش نرجع نحط الله يعاون عليهم شي حاجه. ها نتوما كاينه هادي ولا تربط الصباط ولا ميرسي حبيبه هاتي نور الايمان كاينه هادي دايره بون ما فيهاش عطيني داك الميزان ما كرهتش شي حاجه اللي غادي ندي دغيا بلا ما نطول كاع بها 5100 درهم. بون شوفوا معايا الناس هادي دايره 5100 درهم اللي هي 5100 درهم بيان 500 ديورو 5100 درهم. شوفي هذه بشحال فوالا 5100 درهم. فوالا 2500 درهم. ناديه براده وي حبيبتي باش عرفتيها هذه ديال باش عرفتي ميزان 500 درهم. سي بيزار الثمن ديالها جبتي هنيشان زعما جو بونس كتعرفيني من قبل لا. لا تاع 5100 اورو باردون 5100 درهم ou bien 500 euros. حبيبه ديالي كتحمقيني وفاء خليك ليلي حبيبتي ليلي خطيك انا كنموت عليكم. كاينه هادي ناديه براده كنتسنى لا ريبونس ديالك دابا. لا ليفريزون الكازا غراتويت وي وي حسناء طاحش فيها نيشان وي باش عرفتيها وي حسناء الكزولي حبيبتي لا ليفريزون غراتويت لكاع لي فيل دو ماروك بغيت نقول لكم لكاع لي بيي دو موند.
فوالا كيف قلت وما كتحتاج لا ديبلاصا لا تخلص والو، حنا كنتكلفوا لكم كلشي. ناديه براده قولي لي بالنسبه لهاد لا غورميت كتبقى لكم 4800 درهم 4800 درهم 180 اورو. لا ريحه بجمعت لا كوموند صحتك وراحتك ناديه بالصحه والراحه حبيبتي. البريستيج ديال الميزان ناديه براده سي فري زعما، ولكن راه سي بيزار باش تجيبيها نيشان خاص تكون سميتك ناديه. بالنسبه لهاد الكورميت دايره 4800 درهم 4800 درهم 180 اورو. سلام واش كاين كورميت فيه لويزه وحده ملكه كاين فيها 3 لويزات. الا بغيتي نوريها لك دابا سينو وحده لا ما كايناش. فوالا 3800 درهم ou bien 380 اورو 380 اورو اللي هي 96000 ريال 3800 درهم. بالنسبه لهادي فوالا باردون سلام زين توحشتك علي صافا لاباس عليك بخير جيسبر تكوني بخير وعلى خير. انا حبيبتي توحشتك بزاف لي خطيك. بالنسبه لهاد لا غورميت تاكل 3700 درهم. جيسبر الاخت اللي بغات الحسابه تكون مازال معنا 3700 درهم اللي هي 370 اورو 74000 ريال. شحال منا 74000 ريال هي 3700 درهم. فوالا وكاينه هاد لا غورميت دايره 6000 درهم بين 600 اورو. راه نام بيان هادو بثلاثه دايرين 13200 درهم 13200 درهم اللي هي 1,64,000 ريال بثلاثه. بوجدان لا باك دو مارياج ساكوت 13200 درهم 13200 درهم اللي هي 1,64,000 ريال 1,64,000 ريال اللي هي 13200 درهم. اميره وئام حبيبتي اوسي لا باك داير 3500 درهم اللي هي 70000 ريال 3700 درهم بيان 360 يورو. فوالا 3500 درهم اللي هي 350 اورو 9592 درهم 3700 درهم بيان 360 يورو. بالنسبه لاباك دو مارياج الا جيت ساق ليا انا اللي بعتي الكود ديالنا. مرحبا حبيبتي ناديه مرحبا. المحل محلك في اي وقت غادي تشرفينا بزياره ديالك حبيبتي. فوالا بالنسبه لهاد لا غورميت ولكن راه مازال ما تقبلهاليش عقلي زعما انك قلتيها غير باغازار وجبتيها هي هذيك. رحاب صوري لي لا كوموند الله يحفظك ناديه. نسالي حبيبتي ونصور هذيك كوني هادي. فوالا سينو كتبيها لهم في ميساج يصوروا هذيك راه البنيته شاده التليفون وتسرق لك داكشي. فوالا 3000 باردون 6000 درهم هذه دايره 6000 درهم 6000 درهم ou bien 600 اورو. فوالا 120000 ريال. بون ما تنساوش هاد الناس بارطاجيو لو لايف او ماكسيموم باش كلشي يقدر يدخل يشوف معنا اللايف حيت بدا كيهبط. فوالا يلا نوي داك الشيء ياسين لي بوك حداك. بالنسبه لعمران حبيبتي جيسبر تكوني مازال معنا. صغار قداش اختي لا علينا غير صرحب بك زلنا حبيبه. مرحبا حبيبتي ناديه. بالنسبه لي بوك الاخت اللي بغات لي بوك كاينين هادو فنين البنات بيرسونيلمون جلادو كيجيو فنين ودايرين 1800 درهم اللي هي 1800 درهم 36000 ريال. عطيني الكالكولي 36000 ريال هي 1800 درهم 1800 درهم ou bien 180 اورو 180 اورو اللي هي 1800 درهم. شوفوا معايا على شكل 3 دي فوالا وكيبقاو ب 1800 درهم اللي هي 36000 ريال 1800 درهم ب 180 اورو. فوالا 1800 درهم. هدى حبيبتي الخراط انا كنوريكم حلقات حبيبتي هادو دايرين 1800 درهم اللي هي 36000 ريال 1800 درهم ب 180 اورو 180 اورو اللي هي 1800 درهم
36,000 ريال. ألف و800 درهم اللي هي 36,000 ريال. 1800 درهم بيان 180 أورو. 180 أورو اللي هي 1800 درهم. 1800 درهم اللي هي 36,000 ريال. 1800 درهم بيان 180 أورو. 1800 درهم. يا اختي لاباس الحمد لله. عمران نزار هاهما حبيبتي لي بوكل براسليت 3 دي عافاك. مريم العالمي حبيبتي موجودين، غير خليك معايا نوريهم ليك. اسماء سامر حبيبتي هذا داير 3500 درهم. 70,000 ريال ديال الرافينيتي فيه الذهب الابيض مع الصفر. 3500 درهم. تمشي معاك البنت زينه. 70,000 ريال. ولا لا مني خواتم ديال المغياج ديال البنات. حمزه خمراوي خويا هذا اللي انا لابسه راه ديال البنات. 3500 درهم. 70,000 ريال. كاينين دوطخ موديل الا بغيتي دوز الواتساب ونصيفطوهم ليك. فوالا 1800 درهم اللي هي 1800 درهم بيان 180 اورو. سلام ديما منوره. مالك مفيد حبيبتي بوجودكم ميرسي بوكو. فوالا غندوز نوريكم واحد اخرين. كاينين هادو دايرين 2200 درهم. 44,000 ريال زيان. اجي سد الباب. 2200 درهم بيان 220 اورو اللي هي 44,000 ريال. 2200 درهم ou bien 220 euros. 44,000 ريال. فوالا 44,000 ريال. 2200 درهم bien 220 euros. 220 اورو. فوالا 44,000 ريال. 2200 درهم بيان 220 اورو. كاينين هاد لي بوكل اللي فيهم 27 و 60. هاد المرض ديالو فوالا 1500 درهم ou bien 100 وكيلا تصدق لي بولا 150 اورو. اصغر ما كاين بحال هادو ديال الكيتسان. لا 1500 درهم اللي هي 1500 درهم. الكانشو سوا في داكشي ديال الدراري الصغار فهمتي. 1500 درهم شي شويه. 1500 درهم بيان 150 اورو. ترحب بك الجنه خويا حمزه ميرسي ان شاء الله. سلام ديما منوره بوجودكم. ملك مفيد براسليات اللي في يديك. ملك مفيد حبيبتي بالنسبه لهاد الاولين دايرين فوالا هاد الاول كاع كيبقى ليكم جبدت الساعه ما جبدتش 2900 درهم. 850,000 ريال. اسماء سامر ما كنديروش اليوم لا ليفريزون حبيبتي. فوالا 1500 درهم بيان 150 اورو. كاينين هادو ديال 3 دي 1800 درهم. دابا غادي على الجونطار هادي كتب ولاد مكاينش اللي غادر معاه. 1800 درهم اللي هي 36,000 ريال. 1800 درهم بيان 180 اورو. 1800 درهم 36,000 ريال و بيان 180 اورو. درتي محاوله وبعتي هادشي راه غادي نلوغ ألف والله العظيم كنتسنى. و800 درهم. شكرا دائما يوصلوا 36,000 ريال. عندي ديك البركه. 1800 درهم. 1800 درهم بيان 180 اورو. 180 اورو. كاين هاد لي بوكل دايرين 1900 درهم اللي هي 190 اورو. ماشي مشكل وزنوا ولا ثمن 1900 درهم. 27 درهم وهادي انا درت اليوم 1900 درهم بيان 190 اورو.
ناني هنا حبيبتي من 300 درهم حتى 350 درهم على حسب لا كاليتي ديال الذهب اللي عندك. 1900 درهم هي 190 اورو، 38 ألف ريال، 1900 درهم ب 190 يورو، 190 اورو. فوالا شكرا. أمينة فاخر حبيبتي بالنسبة لهذا داير 9700 درهم، 194 ألف ريال، وهذا داير 9400 درهم. كلشي مصور. فوالا بالنسبة لهاد لي بوكل كيبقاو ب 1900 درهم، 1900 درهم ب 190 يورو، 190 اورو، 1900 درهم. فوالا 38 ألف ريال. هذه 24. كاينين هاد لي بوكل